البنات، كيف بقيتو لاباس عليكم؟ بخير مزيان، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. جيت هاد النهار نقدم لكم اون اوتر روسيت ديال تشيز كيك. التشيز كيك ديجا عندي واحد تشيز كيك في القناه ديالي ديال الفرومبواز افيك لو فرومبواز، ولكن هذاك التشيز كيك يعني بارد، ما كنخشيوه لا في الفران لا والو. هذا او كونترير كنديروه في الفران، كيجي حتى هو رائع. اول حاجه كنحتاجو نقول لكم المقادير بعدا. اول حاجه كنحتاجو البسكوي طحنتو. هذا البسكوي هذا المهم طحنتو ترجع هكا بودغ ياك. وكنحتاج انا لو بسكوي استعملت هذا لو بسكوي، ممكن تستعملوا اي بسكوي ماشي ضروري. كنحتاجو واحد 100 غرام ديال الزبده انا ذوبتها، 100 غرام ديال الزبده مذوبه. داكوغ البنات، 100 غرام ديال الزبده مذوبه، و 450 غرام ديال فيلادلفيا، فروماج ديال فيلادلفيا. هنايا كاينه 300 غرام، ولكن انا غادي نزيد كاينه 300 غرام، وغادي نزيد هنا غنزيد عليها واحد 2 معالق واحد اخرين من هذه. المهم كنستعمل 450. هاد الطريقه خديتها من فيلادلفيا. كنحتاجو كذلك واحد 100 غرام ديال الفروماج بلون، يعني الفروماج الابيض. انا اختاريت كيري، ندير كيري حيت ما عنديش فروماج ابيض، اخترت ناخذ هاد لا مارك هذه ديال كيري ونديرها معاه. كنحتاجو كذلك 100 غرام ديال السكر، يعني 100 غرام سكر. هذا عندي هنايا السكر الاشقر، يعني الاشقر ماشي الابيض، ممكن تستعملي الابيض ماشي مشكل. كنحتاجو كذلك جوج بيضات. المهم كيقولوا له هنايا هي ديك السكر الاسمر ماشي الاشقر ولا الاسمر، المهم اسمر، السكر الاسمر، ولكن ممكن تستعملوا الابيض ماشي مشكل، يعني الاخر سنيده ديال البيضه عاديه. عندي هنا 2 بيضات، ها هما 2 زوف. عندي كذلك واحد ساشي ديال الفاني. وبالنسبه للتزيين خديت انايا الفراز، خديت هذا الفراوله، بويسك انها لو مومون ديالها خديتها باش هي اللي نديكوري بها للتزيين. وواحد نص حامضه معصره، نص حامضه عصرتها هنا، ها هي غادي نحتاجوها. ولو مول، هذا المول اللي غادي نحتاج هو صغير، يعني انا نصوب وحده صغيره. المهم هذا فيه تقريبا 20 سنتيم، وهو ممكن تستعملي اللي فيه 18 سنتيم. هذا فيه 20 سنتيم يعني ماشي مشكل. غنحتاج هذا اللي فيه 20 سنتيم. اول حاجه اللي غادي نبداو بها هي، وسخنت الفران قبل على درجه، سخنت الفران على درجه 160 درجه، خليته يسخن على درجه 160 درجه قبل ما نبدا هاد الوصفه. اول حاجه كنديروها هي كناخذوا الزبده ديالنا، وكنصوبوها مع هاد البسكوي، خلطوها. نسيت ما قلت لكمش البسكوي 200 غرام ديال البسكوي هكا مطحون، كنخلطوه مزيان حتى العصير تجانس. كما قلت لكم البنات ممكن تستعملوا اي بسكوي، يعني ماشي ضروري هذا البسكوي اللي انا مستعمله، اي بسكوي اللي كيعجبكم استعملوه. انا البنات غادي نسيت واحد الحاجه واحده اخرى كنت غادي نديرها معاه من قبل، غادي ندير معاه شويه ديال الزبيب. نسيت هاد الفقره لان فكرت اني نديرها قبيله. البنات غادي ندير معاه شويه ديال الزبيب، واحد شويه غير شويه. المهم ممكن انكم ديروا معاه شويه د اللوز، شويه د الكركاع، نتوما كيبقى اختياركم. سي بون البنات. وغادي نجيو غنديرو هنا في المول ديالي، هذا هو لا باز ديال التشيز كيك، غادي نديرو في المول.
غادي نطاليه مزيان في المول، يعني نبركو عليه مزيان باش ياخد لا فورم ديالو. باش يجي متساوي. المهم كنديروا له هكا، كنقادوه مزيان البنات. هانتوما كنقادوه هكا مزيان وكندخلوه للفران مده 15 دقيقه. هاد المول هكا غير هاد الطعم هذا غادي ندخلوه للفران مده 15 دقيقه. الفران عندي مشعل من الفوق والتحت. نخليه كما قلت لكم البنات، نخليه في الفران على درجه الحراره 160 مده 15 دقيقه، والفران مشعل من الفوق والتحت. داكور. هنايا دابا غندوزو لتحضير الطبقه الثانيه اللي غنحطوها في التشيز كيك. يلا البنات انا نرجعوا معكم لتحضير الطبقه الثانيه. دابا البنات حنا جينا باش نصوبوا الطبقه الثانيه. غادي ناخذوا هاد جوج بيضات بهاد الحال، راني غسلتهم، غادي نديرهم بلا طراب بلا حتى حاجه، ما نستعمل لا طراب لا والو. غادي نخلطهم هكا مزيان. ناخذ السنيده ديالي ميلا نخلطهم هكا مزيان باش ندمج مع العناصر. غناخذ لو سكر فاني، يعني هذا ديال الفاني، سنيده ديال الفاني. ساشي واحد. غناخذ هذا الفرماج ديالي كيري، سمحوا لي البنات. المهم كنحرك هادو مزيان هاد العناصر هكا. كناخذ لو جو نص حامضه ديالي، نص حامضه، هاد العصير ديال نص حامضه ونكبو مزيان. نخلط مزيان. درنا نص حامضه. من بعد كناخذ، لا عندكم لو فروماج بلون سي ميو، ما كاينش كما قلت لكم نديرو غير هاد غادي نكون مضطره انني غادي ندير له الطراب. سمحوا لي البنات باش نجيب الطراب لان هذا الفروماج خصو الطراب. هانتو البنات غندير الفروماج ديالي كيري هنا وغادي نخلطو بالطراب. انا غنستعمل الطراب باش باش العناصر تبدا نصدقي
نستعمل الطراب باش العناصر تندمج مزيان. من بعد البنات غناخدو هذه ديالنا فيلادلفيا، غنحتاجو 450 غرام. هذه عندي فيها 300 غرام. 300 غرام غناخد منها، غنديرها كامله يعني بشويه. انا جاتني هكا مارون لان ديك السكر اشقر، يعني تستعملوا نتوما الفرماج الابيض باش يجيكم هادشي بيض، باش يجيكم بغيتو تستعملوا. مي انا استعملت هذا الاشقر. ندمجوا العناصر كما كيقولوا، خاصها الخدمه باش الفرماج كله يندمج. شويه الخدمه البنات. يعني باش ما يبقاوش ديك الطريفات ديال الفرماج وديال فيلادلفيا، خصكم مزيان ندمجوا العناصر مزيان. البنات ها الخليط ديالنا من بعد ما اندمج، نتمنى تكون كتشوفوه مزيان. ها هو من بعد ما اندمج الخليط ديالنا اللي غادي نكبوه على لو مول ديالنا من بعد ما خرجناه من الفران. خليناه 15 دقيقه من بعد ما خرجناه من الفران. ها هو يعني خليناه 15 دقيقه. كنجيبو هذا الخليط ديالنا وكنديروه في لو مول، نديروه في لو مول مزيان. يا ربي اوه فلت لي. كنديروه في لو مول مزيان. الحمد لله اللي ما تكبليش كله. المهم راه الفرماج ديالنا تجانس مزيان. ملي درت كان يسحب لي ما نحتاجش هذاك، لان هاد الطريقه اول مره غادي نجربها. اوكي غادي ندير، غادي نحاول نقاد مزيان. نديرو هكا. هانتو البنات ها هو تقادد مزيان. ها هو مقادد مزيان. البنات غادي ندخلوه للفران حتى هو مده ساعه على درجه الحراره 160 درجه. 160 درجه غادي ندخلوه مده ساعه. صافي البنات ونرجع معكم. المهم غنقول لكم دابا يعني نيشان شنو غادي ندير. غادي ندخلو الفران مده ساعه. غادي نخرجو من الفران وغنديرو في الثلاجه مده 4 سوايع. 4 سوايع يبرد في الثلاجه وديك الساعه غنبين لكم التقديم النهائي. صافي البنات يلا حتى نرجعوا من بعد. قطعته بهذا من اللاطه ديالي، قطعته بهذا ودرتهم بهذه الطريقه هذه. نيت زينت بالفخاز وهذيك بحال الشكل ديال كونفيتور. هانتو البنات شعر رائع. كنتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم، واللي داز الفيديو ديالي وشاف هاد الوصفه ما ينساش يدير لي ابوني ويفعل الجرس ويخلي لي تعليق لتحت. وشكرا للبنات كاملين اللي كيتبعوني وقولوا لي كي جاتكم لا تشيز كيك ديالي. المنظر رائع والمذاق كذلك كيجي رائع المذاق. يلا البنات قبولات ليكم كاملين وشكرا اللي كيساندني. شكرا لكم كاملين
ان شاء الله ان شاء الله في فيديو اخر جديد، ووصفة جديدة ان شاء الله. يلا باي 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 عليكم.